السلام التلاميذ الاعزاء. اليوم غنطرق لواحد الكور في الشيمي اللي هو كونسونطراسيون مولير. ملي كنقول كونسونطراسيون كنقصد به هو التركيز صافي. مولير كنقصد به المولي صافي. دونك الدرس ديالنا هو الكونسونطراسيون مولير اللي هو التركيز المولي. في هذا الكور ان شاء الله غادي نتعرفوا على 4 غروندور شيميك. بروميير غروندور اللي هو لا سوليسيون اللي كنقصد به هو الماء محلول. يعني غادي نشوفوا لا ديفينيسيون ديال المحلول وكيفاش نديروا بريباراسيون ديال البن ديال واحد المحلول. دوزيام غروندور لا كونسونطراسيون مولير، غادي نتعرفوا على ديفينيسيون ديال كونسونطراسيون مولير، على السيمبول ديالو في السيستيم انترناسيونال، على الغولاسيون اللي كتسمح لي باش نلقى كونسونطراسيون مولير، وكذلك على لونيتي ديالو سيستيم انترناسيونال. تروازيام غوندا كونسونطراسيون ماسك اللي كتسمى التركيز الكتالي. التركيزياش كتالي حتى هو غنتعرف عليه على السيمبول ديالو في السيستيم انترناسيونال، لونيتي ديالو والغولاسيون اللي كتسمح لي باش نلقى كونسونطراسيون مولير. وغادي نشوف واحد العلاقه اللي الغولاسيون اللي كتربط ما بين الكونسونطراسيون ماسيك والكونسونطراسيون مولير. اخر غروندور شنو هو لا ديليسيون اللي هو التخفيف. يعني غادي نكون عندي واحد السوليسيون وبغيت ندير ليه تخفيف، شنو غادي نضيف؟ مثلا عندي جافيل بغيت ندير ليه ديليسيون، شنو غادي نضيف ليه؟ غادي نخفو. شنو غنضيف ليه هنايا؟ لون. تخيل معايا على بركه الله. نبداو لا بروميير غروندور اللي هو شنو هو لا بروميير غروندور، سمحوا لي، اللي هو لا سوليسيون اللي هو غادي يكون هذا هو البروميير غروندور. شنو غادي يكون عندنا هنايا؟ هو لا سوليسيون. فاش نبغي ندير واحد البريباراسيون ديال واحد السوليسيون، فاش نبغي ندير بريباراسيون ديال البن ديال واحد السوليسيون، ضروري خاص يكون عندي ياش سولفون ياش اي لا سوليتي. يعني ضروري خاص يكون باش ندير بريباراسيون ديال واحد السوليسيون ديال واحد المحلول. شنو خاص يكون عندي؟ خاص يكون عندي ياش سولفون، خاص يكون عندي هنايا سولفون ياش اي سوليتي بليس. شنو نكتب هنايا؟ ياش بليس سوليتي. يعني ان السوليسيون هو الميلونج ديال البن ديال واحد السولفون بليس ياش سوليتي. بالعربيه السولفون هو المذيب، ياش بالعربيه هو ياش المذيب صافي. والسوليتي بالعربيه هو المذاب. هنا كناقص واحد التلميذ قال لي استاذ وما نعرفش، انت قلتي لي المذيب وانت السولفون السوليتي ما غاش نعرفو. قلت له ولدي باش نعرفوا شنو هو السوليتي مزيان وهذا السولفون غادي ناخذو هنايا واحد لاكتيفيتي. صافي غناخذ هنايا واحد لاكتيفيتي ديالنا. تخيل معايا عندي هدايا، تخيلوا معايا دابا هذا واحد البيشير. هاد البيشير شنو غندير فيه هنايا؟ غندير فيه واحد الفوليم ديال البن ديال لو، غندير فيه ياش واحد الفوليم ديال البن ديال لون. غادي ندير فيه واحد الفوليم ديال البن ديال لون صافي. يعني هاد البيشير شنو عندنا فيه هنايا؟ ياش لون. هاد لون مثلا غادي نضيف ليه شنو؟ غادي نضيف ليه مثلا هنايا غادي نضيف ليه مثلا لو سكر. مثلا السكر اللي هو الجليكوزا سكر صافي. شنو غادي دابا هاد لو من هاد السكر؟ شنو غادي يدير هاد لو من هاد السكر؟ شنو غادي يضيف ليه؟ غادي يذوبه. وهاد لو عباره عن سائل. يعني هذاك السولفون في هاد الحاله اللي غادي نستعملوه هو لون. في هاد السولفون في هاد الحاله في هاد السولفون
هو لو. علاش؟ لان الديفينيسيون ديال السولفون، شنو هو السولفون؟ هو واحد الليكيد، شنو كيدير؟ كيدوب ليا واحد لا كونتيتي د الماتير ديال واحد لي زيسبيس شيميك. صافي، هي هو واحد الليكيد. شنو كيدير؟ كيدوب ليا واحد لا كونتيتي د الماتير ديال واحد لي زيسبيس شيميك. شكون هو لي زيسبيس شيميك ديالنا؟ هو ديال السكر. يعني اني الا جبت هنا السكر، الا زدت هنا السكر وضفته في هذا الفوليوم ديال هذا لو، شنو غيدير دابا؟ هذا السكر غادي يذوب في هذا لو. يعني في هذه الحاله اش غنسمي هذا؟ غادي نسميه السولفون. في الحاله الثانيه غادي ناخذ هنايا واحد الفوليوم، مثلا غناخذ هنايا واحد الفوليوم ديال بن لولي. صافي، شنو هو هياش الحليب. غادي ناخذ هنا واحد الفوليوم ديال بن ديال لولي. صافي، اللي هو غادي ناخذ هنايا هو. شنو غادي نضيف ليه هدايا؟ غادي نضيف ليه لو سول اللي هو كلوروس صوديوم. غادي نضيف هاد السول. شنو غير دابا؟ الا درت الملحه، الا درت هاد الكلوروس صوديوم درتو في هاد اللو، شنو غيدير ليه؟ غادي يذوبو. يعني في هاد الحاله هاد اللو شنو هو السولفون. شوف معايا، لو اولي كيدير ليطا ديال مليكيد. يعني ان داك السولفون دائما ليطا ديالو ليكيد. يعني ان السولفون، شنو هو السولفون؟ هو واحد الليكيد. شنو كيدير؟ كيدوب ليا واحد لا كونتيتي د الماتير ديال واحد لي زيسبيس شيميك. كيدوب ليا واحد الماتير ولا واحد لا كونتيتي د الماتير ديال واحد لي زيسبيس شيميك. صافي، متفقين معايا؟ شنو بقى خصنا دابا نعرفوه؟ حنا تعرفنا على السولفون سوليتي. لاحظوا معايا هاد لو شكون هو لي زيسبيس شيميك اللي درتو فيه؟ هو السكر. هاد السكر شنو دار ليا ديسو يعني داب فاش فلو. هذا كنسميه سوليتي، المذاب اللي داب. شكون هو هنا اللي داب؟ هو كلوروس صوديوم. هنا شكون هو اللي داب؟ هو كلوروس صوديوم. هذا الكلوروس صوديوم اش غنسميه؟ هو سوليتي. يعني السوليتي شنو هو واحد لي زيسبيس شيميك ديسو فاش في واحد السولفون. هو واحد لي زيسبيس شيميك، هو عباره عن واحد لي زيسبيس ديسو كيدوب في واحد السولفون. يعني اي اسبيس شيميك كيدوب ليا في واحد السولفون شنو كنسميه؟ اش غادي نسميه؟ سوليتي. والسولفون شنو هو؟ قلنا هو عباره عن واحد الليكيد. شنو كيدير؟ كيدوب ليا واحد لي زيسبيس شيميك اللي هو سوليتي. هاد السولفون دائما كيدير ليطا ديالو دائما عقل. ديما السولفون شنو هو؟ ليكيد. دائما السولفون، وهنا غندير فيها عقل ليها. دائما السولفون شنو هو؟ عقل ليكيد. دائما السولفون شنو هو؟ ليكيد. متفقين معايا؟ الا خديت ليك مثلا، الا جيت خديت هاد السولفون هنايا مثلا هو لو، السولفون هو لو، المذيب هو لو. السوليتي انا ما كيهمنيش شكون هو. يقدر يكون مثلا السكر، يقدر يكون شي كلوروس صوديوم، واحد لي زيسبيس شيميك. مثلا نخليها سوليتي. في هاد الحاله ملي غندير الميلونج ديال هاد لو مع هاد السوليتي غادي نحصل على واحد السوليسيون. هاداك السوليسيون كنسميه سوليسيون ديال بن، كنسميه سوليسيون اكوز. سوليسيون ياش اكوز. يعني ملي كنقول السوليسيون، ملي كنجي كنقول لك سوليسيون اكوز، يعني انت كتلمس شنو كدير في عقلك؟ شنو كتفهم على هاد السوليسيون اكوز؟ شنو كتفهم عليه؟ بانه لو هو السولفون. شنو هو لو؟ ياش هو سولفون. صافي، نتفق معاك. اذا دونك دابا غادي، وهاد لي هاد السوليتي يقدر يكون ليكيد ولا سوليد ولا غاز، ولكن السولفون دائما ليكيد. دابا غادي ناخذوا واحد جوج ليكزامبل ديال بن ديال هاد السوليسيون. دابا غادي ناخذوا واحد جوج ليكزامبل ديال بن ديال هاد السوليسيون. صافي، بروميير اكزامبل عندنا هنايا واحد البيشير. هاد البيشير تخيل معايا غادي ندير هنايا فيه واحد الفوليوم ديال بن ديال لو. غادي البيشير غادي نضيف فيه واحد الفوليوم ديال بن ديال لو، واحد الفوليوم ديال بن ديال لو. يقدر يكون لو ديستيل الماء المقطر حتى هو كيكون. صافي، لو. شنو عندنا في هذا البيشير هنايا؟ عندنا ياش لو. صافي، هاد لو غادي نضيف ليه هنايا واحد السكر، واحد لا كونتيتي د الماتير ديال بن ديال السكر. يعني منين هو الجليكوز؟ شنو هو الصيغه ديالو؟ سي 18 اش 12 مثلا
او 11 صافي. دابا دابا انا ملي غادي نضيف واحد لا كونتيتي د الماتير ديال هاد السكر، شنو كيوقع ليها؟ شنو غيوقع ليها؟ غدوب في هاد لو، يعني هاد لو شنو لعب هنايا؟ هاد لو شنو لعب هنايا؟ شنو لعب الدور ديال السولفون، وهاد السكر اللي هو الجليكوز شنو لعب ضرب ديال السوليتين. بما ان لو هو السولفون اش غنسميه؟ سوليسيون. اذا هذا غادي نعطيه سميتو اش غنسميه؟ سوليسيون اكوز سوليسيون ياش ا كوز صافي. محلول مائي ديال بن ديال جليكوز صافي. منتقل معايا ملي درت دوزيام اكزومبل، غادي ناخذ هنايا مثلا اسمع، غادي ناخذ هنايا حتى هنايا، غادي ناخذ مثلا واحد الفوليوم ديال لو، مثلا غادي ندير هنايا حد هنا لو، ناخذ هنايا في هذا البيشير غادي ناخذ هنايا لو صافي. شنو هو هنايا؟ شنو عندنا هنايا؟ لو صافي. هاد لو غادي نضيف ليه واحد لا كونتيتي ديال الماتيير ديال البن ديال السول اللي هو كلورور الصوديوم. شنو هو الصيغه ديالو؟ الصيغه ديالو عنده هو Na Cl صافي. شنو دار؟ شنو غيدير دابا؟ هاد لو من هاد كلورور الصوديوم اش غيدير؟ يذوبها. يعني لو شنو لعب ليا في هاد الحاله حتى هو لو شنو لعب ليا؟ هو السولفون. شكون هو السوليتي ديالنا؟ هو كلورور الصوديوم صافي، هو NaCl. يعني حتى هذا بما ان لو هو السولفون اش غنسميه؟ سوليسيون اكوز ديال بن كلورور الصوديوم. سوليسيون اكوز ديال بن، كتب هنايا سوليسيون اكوز صافي. تا هو سوليسيون اكوز ديال بن كلورور الصوديوم. تا هذا اش غنسميه؟ سوليسيون اكوز ديال بن كلورور الصوديوم. ولو هو السولفون، والاخرى لا سوليتيت هو ياش؟ هو السول. اذا قلنا دابا تعرفنا على السوليسيون. قلنا اننا باش نديرو البريباراسيون لواحد السوليسيون شنو خصنا يكون خصنا نديرو واحد الميلونج ديال البن ديال واحد السولفون بليس سوليتي. قلنا السولفون شنو هو السولفون؟ هو واحد الليكيد كيدوب ليا واحد لا كونتيتي ديال الماتير ديال واحد لي زيسبي شيميك. والسوليتي شنو هو داك لي زيسبي شيميك اللي كيديسو دون ان سولفون، هو داك لي زيسبي شيميك اللي كيدوب داك السولفون. اذا تروازيام غروندور اللي غادي نهضروا عليها، غادي نهضروا على الكونسونطراسيون مولير، غادي نهضروا على السيمبول ديال الكونسونطراسيون مولير، غادي نهضروا على العلاقه اللي كنحسبوا بها الكونسونطراسيون مولير، وغادي نهضروا على لونيتي ديالها. باش نعرف شنو هو الكونسونطراسيون مولير غادي نرجع لهاد لاكتيفيتي اللي عندنا هنايا. اسمع لاحظوا معايا، غادي نجي هنا من هاد بروميير اكتيفيتي، نرجع لهاد البروميير اكتيفيتي. تبعوا معايا دابا هنايا ملي ضفنا، الا تخيل معايا شنو ضفنا هنايا في هاد لو. شنو ضفت له؟ واحد لا كونتيتي ديال الماتير ديال البن ديال كلورور الصوديوم ياك. لا كونتيتي ديال الماتير شنو السيمبول ديالها؟ قلنا قرينا في الدرس اللي فات. يعني ضفت هنايا راه واحد لا كونتيتي ديال الماتير ان ديال كلورور الصوديوم صافي. تخيلوا معايا غادي نضيف هنا واحد لا كونتيتي ديال الماتير ديال كلورور الصوديوم كبيره بزاف. كيفاش غادي يكون الكونسونطراسيون ديال الملوحيه هنايا؟ كيفاش غيكون الكونسونطراسيون ديال الملوحيه هنا كبيره بزاف؟ علاش؟ لان ضفت هنا عندنا واحد الفوليوم. مثلا ناخذ هنا واحد الفوليوم مثلا ديال لو في هذا البيشير، عندنا هنا واحد الفوليوم ديال اش دوزو، واحد الفوليوم واحد الحجم ديال اش دوزو. مثلا ندير هنايا مثلا نعاودها هنايا، عندنا مثلا واحد الفوليوم ديال اش دوزو مثلا في هذا اللو الفوليوم ديالو شنو هو؟ مثلا هنا عندنا واحد في ديال لو في صافي. تاقل معايا. دونك ملي غادي نضيف هاد لا كونتيتي ديال الماتير ديال بزاف، ملي غادي نضيف واحد المقدار كبير من هاد لا كونتيتي ديال الماتير ديال كلور الصوديوم في هاد الفوليوم د لو، كيفاش غادي يكون الكونسونطراسيون ديال هذيك ديال الملوحيه كبيره بزاف. الا خديت لا كونتيتي ديال الماتير غير قليله، غير درت هنا واحد لا كونتيتي ديال الماتير صغيره، كيفاش غادي يكون الكونسونطراسيون ديال الملوحيه صغيره بزاف؟ لان الكونسونطراسيون مولير باش كيتعلق ليا في الاول بلا كونتيتي ديال الماتير ديك لي زيسبي شيميك اللي هو اش كيتسمى سوليتي. يعني كيتعلق لي بلا كونتيتي ديال الماتير ديال السوليتي. يعني كل ما درت لا كونتيتي ديال الماتير ديال السوليتي بزاف، كل ما كان الكونسونطراسيون كبير.
كل ما درت لا كونتيتي د الماتير قليله كيكون عندنا الكونسونطراسيون قليله. مزيان. ثاني حاجه تخيلوا معايا غادي ندير هنا الفوليوم ديال لوك بزاف، الفوليوم ديال السوليسيون غادي نطلعوا هنا مثلا غادي نديرها 700 ملي. الا زدت الفوليوم ولا كونتيتي د الماتير بقات بلا وخليت نفس الكونتيتي د الماتير، شنو غادي يدير؟ شنو غادي يوقع للكونسونطراسيون ديال هذيك الملوحيه؟ شنو كيوقع؟ كتنقص. يعني ان حتى الفوليوم حتى هو كيأثر ليا على الكونسونطراسيون مولير. يعني ان الكونسونطراسيون مولير ديال واحد السوليسيون، يعني ان الكونسونطراسيون مولير ديال واحد السوليسيون فهو كيتعلق ليا بدو غروندور شيميك. الغروندور الاول هو لا كونتيتي د الماتير ديال داك السوليتي، الغروندور الثاني هو الفوليوم ديال البن ديال السوليسيون. بحيث هاد لا كونسونطراسيون مولير اللي عطيناها واحد السيمبول. شنو عطيناها هنايا؟ واحد السيمبول ديالها شنو هو سي. السيمبول ديالو شنو هو سي. هذا هو الكونسونطراسيون مولير ديال واحد السوليسيون. هو بحيث هو الكونسونطراسيون مولير، بحيث هاد الكونسونطراسيون مولير ديال هاد السوليسيون شنو كيساوي؟ ديما كيساوي هو الغابور ديال بن ديال لا كونتيتي د الماتير ديال البن ديال داك لي زيسبيس شيميك بار الفوليوم ديال السوليسيون. صافي متفقين معايا؟ يعني ان الكونسونطراسيون مولير دان سوليسيون اي لو غابور دو لا كونتيتي د الماتير، هو الغابور ديال لا كونتيتي د الماتير، هو الغابور ديال لا كونتيتي د الماتير دو سوليتي. يعني السوليتي هو داك لي زيسبيس شيميك، لان قلنا السوليتي هو واحد لي زيسبيس شيميك. هاد لا كونتيتي د الماتير كنا قريناها شنو هو لينيتي ديالها؟ هو مول بار لو فوليوم. شنو هو الفوليوم لونيتي ديالو؟ الفوليوم ديال السوليسيون لونيتي ديالو هنايا لتر. صافي. يعني ان هادي شنو لونيتي ديالها دابا عندنا هي مول. هادي شنو لونيتي ديالها؟ لتر. هذا باش كيخرج ليا مول بارياش بارلي. هو لونيتي ديالها هو المول بار متر كيب، ولكن حنا كنخدموا بالمول بارلي. صافي متفقين. دابا هنا كنقد واحد التلميذ قال لي استاذ انا راه ممكن تذكرنا بالعلاقه ديال لا كونتيتي د الماتير تنساو. مرحبا. قلت له مرحبا، ما كاين حتى مشكل. دابا الا بغينا نحسبوا لا كونتيتي د الماتير ديال واحد لي زيسبيس شيميك، قلنا لي زيسبيس شيميك لان هو هاد السوليتي عندنا الحاله ديال ليطا ديالو اما كيكون ليطا سوليد ولا ليكيد او سوليد ولا ليطا غاز. قلنا الا بغيت نحسب لا كونتيتي د الماتير ديال واحد لي زيسبيس شيميك مثلا ليكيد او سوليد، شحال عندنا من علاقه؟ قلنا كاين 4 العلاقات ياك. العلاقه الاولى هذه نديرو هنا العلاقه الثانيه ريلاسيون 2. هنا غادي ناخذ ريلاسيون 3 وهنا الريلاسيون ياش 4. الريلاسيون الاولى فوقاش كنخدم بها؟ الا كنت عاطيك لا ماس شنو كندير؟ هي لا ماس ديال داك لي زيسبيس شيميك على ياش على لا ماس موريغ ديالو. الا ما كتعطيك لا ماس شنو خصو يكون عاطيك؟ خصو يكون عاطيك لا ماس فوليوم. اش كتساوي؟ هي غو فوا في على ياش على لا ماس مولير. العلاقه الثالثه الا كنعطيك ياش لا دونسيتي اش كندير؟ هي دي فرون ديال بن ديال لو فوا في على ياش على لا ماس مولير. اخر وحده اللي كان عاطينا النومبر داتوم ولا ياش النومبر د الموليكول اش كندير؟ هي ان على ياش على ان ا. والاكتيف اللي كيديروا السوليد كنخدموا بهذه. صافي. الا كان غاز قلنا اننا الا كان غاز شحال عندنا من علاقه باش كنحسبوا لا كونتيتي د الماتير ديال هذاك الغاز ديال هذاك السوليتي. الا كان غاز عندنا جوج العلاقات، اما كنخدموا في على ياش على في ام او بي فوا ياش فوا في على ياش لا غير فوا تي. صافي. دابا اش معايا الا كان هاد السوليتي ليكيد، الا كان عندنا ليكيد او لا سوليد، الا كان عندنا ليكيد ولا سوليد وكنت عاطيك لا ماس ما عاطيكش لا كونتيتي د الماتير وبغيت انا الكونسونطراسيون مولير، كيفاش غادي ندير؟ تنلقى العلاقه اللي كتربط ما بين الكونسونطراسيون مولير ولا ماس. غادي ننطلق عندنا هادي ياك وعندنا هادي، غادي نقول له بان عندنا لا كونتيتي د الماتير اون فونكسيون ديال لا ماس. شنو عندنا؟ قلنا ياش لا كونتيتي د الماتير اون فونكسيون ديال لا ماس شحال كتساوي؟ هي لا ماس لا ياش على
لا ماس مولير ياك. غادي نرجع غادي نعوضها في هاد العلاقة. اش كيبقى لي هنايا؟ الوغ شنو كيبقى لنا هنايا؟ عندنا كيولي هنا الكونسونطراسيون مولير ايكال هو لا ماس على لا ماس مولير علاش على في. يعني جيت حيت هاد لا كونتيتي ديال الماتير وعوضتها بالعلاقه ديالها. شنو هي العلاقه ديالها؟ لا ماس على لا ماس مولير على في. هادي بحال اللي كنقولوا ديفيزير سير ان. اش كيبقى لي هنايا؟ ان سي هو لا ماس على اش؟ على لا ماس مولير فوا اش؟ فوا في. وهادي هو العلاقه ديال بن ديال كونسونطراسيون ياش مولير. كونسونطراسيون مولير اون فونكسيون ديال بن لامس. دونك عندنا دابا جوج العلاقات باش نلقاو الكونسونطراسيون مولير. اما غادي نخدم بهادي ولا نخدم بهادي. وهادي لاماس دائما اليونيتي ديالها شنو هي؟ الغرام. وهادي شنو اليونيتي ديالها؟ هي غرام بار مول. وهادي شنو اليونيتي ديالها؟ لتر. وهذا دائما شنو قلنا اليونيتي ديالو؟ مول بار لتر. صافي. اذا باش نفهمو هادشي مزيان غادي ناخدو واحد لاكتيفيتي ديالنا. باش نفهمو هادشي غادي ناخدو واحد لاكتيفيتي ديالنا. غادي ناخدو هنايا جوج ديال البن ديال لابليكاسيون. صافي. اذا لابليكاسيون الاول قالك غادي نديرو بريباراسيون ديال واحد السوليسيون اكوز ديال كلورور دو كويفر. بما ان السوليسيون اكوز يعني شنو هو السولفون عندنا؟ هو لو. بما ان السوليسيون اكوز يعني هاد السوليسيون اللي حصل عليه هو سوليسيون اكوز. بما ان السوليسيون اكوز يعني ان السولفون ديالنا هو لو. دونك هاد السوليسيون اكوز ديال البن ديال كلورور دو كويفر. يعني شنو درت؟ دوبت واحد لا كونتيتي د الماتير ديال هاد الكوير فاش فلو. يعني بحال اللي غادي نقول غادي يكون عندنا هنايا غادي يكون عندي هنايا شنو عندنا هنايا؟ عندنا هنايا لو. فهذا عندنا هنايا لو. ضفت له واحد لا كونتيتي د الماتير. ضفت له هنايا واحد لا كونتيتي د الماتير ان كتساوي ديال بن ديال كلورير دو كوير. شنو هو الصيغه ديالو؟ سي يو سي ال دو. يعني شحال عندنا؟ ان عندنا هي 0.6 مول. هي 0.6 مول. سمحوا لي ما عنديش فين نكتبها. يعني ملي غادي ندوب هاد الكلور دو كوي كلور دو كويف هاد لو غادي نحصل على واحد السوليسيون سمينا سوليسيون. غادي نسميها ان لو غنسمي سوليسيون اكوز ديال الكلور دو كويف. صافي. دونك هاد الا بغيت نلقى بحيث الفوليوم ديالنا شحال هو الفوليوم 200 ملي. اذا الا بغيت نلقى الكونسونطراسيون مولير ديال هاد السوليسيون. اذا هو هذا السؤال ديالنا نلقى الكونسونطراسيون مولير ديال السوليسيون. شنو غندير؟ بان سي بما ان عطيني لا كونتيتي ديال الماتير شنو غادي ندير؟ هو لا كونتيتي ديال الماتير ديال هاد ديال الكلور دو كويفر على اياش؟ على الفوليوم ديال السوليسيون. صافي. هنا غادي تركزوا معايا واحد القضيه الله يرضي عليكم. ان الفوليوم هادي بالمول. هادي باش خصها يكون بالليتر. الفوليوم باش حاط عندنا بالميلي لتر. الا كان بالميلي لتر تما شنو خصك دير؟ خصك تحولو للتر. باش نحولو من لتر فاش نضرب 10 على بويسونس موان 3. اذا اش كيبقى لي هنايا؟ صافي. اش كيولي لي هنايا؟ ان سي ايكال هي 0.6 على ياش؟ على في 200 في 10 على بويسونس موان 3. شوف ولدي ما ديرش راسك فاهم وعايق. دير آلة حاسبة وخدم شوية عليك. هادي اللي حسبنا شحال عطيني هنايا؟ 3 ياش لا كونتيتي الماتير شنو اليونيتي ديالها؟ واش 3 بطاطا 3 د البطاطا 3 د خزوات؟ شنو لا كونتيتي الماتير شنو هي؟ 3 ياش. لا كونتيتي الماتير شنو اليونيتي ديالها؟ مول. تحت شنو اليونيتي ديالها؟ لتر. يعني مول بار لتر. صافي. هذا هو الكونسونطراسيون ياش مولير. دوزيام اكزومبل قال لك عندنا هنايا غادي نديرو بريباراسيون ديال واحد السوليسيون دو كلور دو فير اف او سي ال 2 ديال واحد الفوليوم. في واحد الفوليوم شحال كيساوي؟ واحد الفوليوم 100 مليلتر بار. يعني ان هاد الكلور هاد المحلول غادي نلقى الفوليوم ديالو شحال هو؟ 500 بار دي سوليسيون باضافه دون لو واحد لا ماس ام شحال كتساوي 5.2. يعني عوض غادي ندوب هنا لا كونتيتي الماتير شنو ندوب؟ لا ماس بحال مزيان. يعني وبغيت انا السؤال الاول هنايا ايدونتيفي لو كور سوليتي و لو كور ياش لو كور سوليتي
ولو كور عندنا سولفون. شكون هو السوليتي؟ عندنا هي المودا سو ليتي. شكون هو اللي دوبته هنايا؟ هو كلورور دو فير. هو كلورور دو فير، يعني هو اف او سي ال 2. شكون هو عندنا السولفون؟ عندنا هنايا شكون هو فون. السولفون شكون هو ياش لو. صافي. دونك هذا هو بروميير كيسيون ديالنا. دوزيام كيسيون شنو عندنا؟ كالكولي الكونسونطراسيون مولير. كونسونطراسيون مولير. صافي. بما انني شنو عطينا لاماس غادي نخدمو بالعلاقه الثانيه. شنو غندير؟ بان سي ايكال هي لاماس على ايش؟ لا ماس مولير ديال البن. شكون هو لي زيسبيس شيميك؟ كتبها اف او سي ال 2 فواياج في غنخدمو بالغولاسيون الثانيه. صافي. نجي هنا ايكال. صافي. شحال هو لا ماس معطيه؟ عندنا 5.2. لا ماس مولير راه معطيه ديجا حسبينها 127. الفوليوم شحال هو؟ 500 مليلتر. فاش غنضربها في 10 على بويسونس موان 3 اللي هي شحال تولي هنايا فوا 0.5. ما ديرش راسك فاهم وعايق، احسب ولدي الآلة حاسبة. شحال تولي هنايا؟ سي ايكال 0.08. شنو هي اليونيتي ديالو؟ مول بار لتر. صافي. دونك هذا هو الكوريكسيون ديال ليكزيرسيس 1 و ليكزيرسيس 2. بقات غادي نتعرفوا دابا على لا تروازيام كونتور هو الكونسونطراسيون ماسيك. الكونسونطراسيون ماسيك بما ان الكونسونطراسيون السامبول ديالو هو سي، ماسيك هو كنزيد ام، غير باش نفرق ما بين الكونسونطراسيون مولير والكونسونطراسيون ماسيك. صافي. شنو كيساوي؟ هو الغابور ديال البان ديال لا ماس على ياش على لا ماس مولير، لا ماس على الفوليم، لا ماس على ياش على الفوليم. صافي. بحيث لا ماس شنو اليونيتي ديالو؟ لا ماس هنايا هو الجرام. الفوليم شنو اليونيتي ديالو؟ لتر، لان هذا شنو هو اليونيتي ديالو؟ الجرام بار ياش بار لتر. اخر بقات غادي نطفي هذه الحصه اليوم ان شاء الله العلاقه اللي كتربط ما بين الغولاسيون اونتر لا كونسونطراسيون مولير باش كنرمز الكونسونطراسيون مولير سي، والكونسونطراسيون ماسيك باش كنرمز لها سي ان. صافي. الكونسونطراسيون ماسيك هو سي ان. هذا هو التروزيام. باش نلقى لا غولاسيون اللي كتربط ما بين الكونسونطراسيون مولير والكونسونطراسيون ماسيك غنطلق من العلاقه ديال الكونسونطراسيون مولير. شنو قلنا اول علاقه؟ بان الكونسونطراسيون مولير شنو كتساوي؟ هو لا كونتيتي د الماتيير على ياش على الفوليم. صافي. الا بغيت بما ان عندي هنا لا ماس غادي نلقى غادي نلقى الكونسونطراسيون مولير اون فونكسيون ديال لا ماس اللي هي هذه. اش كتساوي؟ هي ام هي لا ماس على ياش على لا ماس مولير ديال داك لي زيسبيس شيميك فوا الفوليم. هاد لا ماس على هاد الفوليم هذا باش كيفكركم هو الكونسونطراسيون ياس ماسي. اش كيولي؟ ان الكونسونطراسيون مولير شنو كيساوي؟ هو كونسونطراسيون ماسيك على ياش على لا ماس مولير. لان الا كان عندك ديجا حسبتي الكونسونطراسيون ماسيك وبغيتي تحسب نيشان الكونسونطراسيون مولير، اش غندير؟ الكونسونطراسيون مولير هو الكونسونطراسيون ماسيك على ياش على لا ماس مولير. لا ماس مولير كتكون حاسبها. والعكس من لهنا الا بغيت تلقى الا كان عندي الكونسونطراسيون ماسيك بغيت الكونسونطراسيون مولير اش كيساوي؟ بان الكونسونطراسيون ماسيك ايكال هو الكونسونطراسيون مولير فوا la masse molaire. La dernière grandeur, la dilution d'une solution aqueuse. La dilution d'une solution aqueuse, c'est ajouter de l'eau. يعني أننا إلا بغينا نديرو ديليسيون ديال واحد السوليسيون
شنو خصنا نضيفو له؟ خصنا نضيفو الماء. يعني الا بغينا نخففو واحد السوليسيون واحد المحلول، شنو خصنا نضيفو له؟ خصنا نضيفو له الماء. فحال ياش مثلا انني الا كان عندي مثلا جافيل وبغيت انا ندير له ديليسيون نخفو، شنو غادي نضيف له؟ غادي نضيف له لو. يعني ملي كنقول لك غندير له ديليسيون، انت كتمنى شنو كتجي في عقلك؟ كيجي في عقلك انك كنقص من الكونسونطراسيون ديالو. هذاك جافيل كيتسمى هو السوليسيون ديال ديبار، هو المحلول اللي غادي ننطلقوا منه باش نديروا له ديليسيون. هذا المحلول ديال الديبار كنعطيه واحد السيمبول، شنو هو؟ مثلا اس 1. صافي، شنو هو السيمبول ديالو؟ اس 1. هاد السوليسيون ديال الديبار كيكون مثلا عنده واحد الفولي. اي سوليسيون فهو كيتميز ليا تخواياج غروندور 3 غروندور. بروميير غروندور هو الفوليوم ديالو، دوزيام غروندور هو الكونسونطراسيون، troisième غروندور هو لا كونتيتي دو ماتيير. يعني هذا المحلول اس 1 فهو كيتميزي باش بواحد الكونسونطراسيون ديالو نسميها سي 1، كاين اللي كيرمز سي اي انيسيال، كاين اللي كيرمز سي 0. كيتميز ليا بواحد الفوليوم ديالو في 1، كذلك كيرمز في 1 في 0. كيتميز ليا بواحد لا كونتيتي دو الماتيير ديالو شنو هو؟ ان 1. خصنا دابا نشوف شي علاقه اللي كتربط ما بين هاد 3 غروندور. شنو كنا درنا؟ قلنا بان لا كونسونطراسيون شنو كيساوي؟ هو الغابور ديال لا كونتيتي د الماتيير بار الفوليوم، ياك؟ يعني انني الا كان عندنا هنايا سي 1، هنايا 1 وهنا 1، بغيت انا لا كونتيتي د الماتيير من لهنا ان لا كونتيتي د الماتيير ديال هاد السوليسيون شحال كيساوي؟ هو كونسونطراسيون ديال هاد السوليسيون فوا الفوليوم ديال البن ديال هاد السوليسيون. صافي، يعني ان لا كونتيتي د الماتيير ديالنا شنو كيساوي؟ هو سي 1 فوا في 1. صافي، متفقين معايا؟ دابا هاد السوليسيون باش نديرو ديليسيون، باش نخفو، شنو غنضيف هنايا؟ غنضيف هنايا واحد الفوليوم ديال البن ديال لو. صافي، واحد الفوليوم ديال البن ديال لو. شنو غادي ناجوتي هنايا؟ غادي ناجوتياش لو. دابا تبع معايا، من انت ملي غندير ناجوتي واحد الفوليوم ديال لو غادي يحصل ولا واحد السوليسيون كيتسمى سوليسيون ديلوي، يعني محلول مخفف. هذاك المحلول المخفف شنو هو لي غروندور اللي كيتغيروا بيني وبينك؟ واش الفوليوم كيبقى نفسه؟ اصلا انا ضفت واحد الفوليوم ديال اش 2 كان الفوليوم في هذا النيفو، مثلا في هذا الفوليوم في هذا النيفو غادي يطلع واحد غادي يطلع لي مثلا من هذا النيفو غادي يولي الفوليوم فاش هنا. يعني غادي يولي لي الفوليوم ديالنا هو هادي. يعني الفوليوم شنو كيوقع ليه؟ اوغمونطي الفوليوم كيترتفع كيتزاد. تقنيا. يعني سولتك هاد السوليسيون ديال ديلي غادي نرمز له مثلا باس 2، غادي نرمز له بواحد السوليسيون ياش اس 2. هاد الفوليوم ديال هاد السوليسيون ديال في 2 شنو غادي يكون اللي سولتك نتايا؟ هو الفوليوم ديال السوليسيون ديال ديبار، هو الفوليوم اللي كان بليس ديال السوليسيون الاول بليس الفوليوم ديال البن ديال لو اللي ضفتو اجوتي. متفقين معايا؟ شنو غادي يوقع؟ غادي يكون حتى هو عنده واحد الكونسونطراسيون ديالو سي 2. هاد الكونسونطراسيون ديالنا واش غادي تكبر ولا غادي تنقص؟ واش غادي تزاد ولا غادي تنقص؟ قلنا بان الكونسونطراسيون كندير لو باش كتنقص ديال الكونسونطراسيون، ولكن الفوليوم كيتزاد. وغادي تكون عنده هنايا واحد لا كونتيتي د الماتير شنسميها ان 2. الا بغيت هاد لا كونتيتي د الماتير ان 2 اش كتساوي؟ قلنا هي سي 2 فوا ياش في 2 اللي نفسها هي سي 2 فوا ياش في 1 بلس في ديال بن ديال اش 2 لو. دابا لاحظوا معايا لي غروندور اللي كيتغير ليا الكونسونطراسيون والفوليوم، ولكن لا كونتيتي د الماتير ما كتغيرش. واخا نضيف لو كيوقع ليا في هذه الحاله كيوقع ليا الكونسيرفاسيون، كيوقع لياش الكونسيرفاسيون ديال لا كونتيتي د الماتير. يعني ان لا كونتيتي د الماتير ديال السوليسيون ديال ديبار ديما كيساوي هو لا كونتيتي د الماتير ديال السوليسيون ديلوي. يعني ان شنو هو هادي دونك ديما كيبقى كونستانت. صافي، شنو هي ان 1؟ هي سي 1 فوا ياش في 1
و ان دو شنو هي سي دو فواياج في دو. هادي كتسمى الغولاسيون ديال ديليسيون، يعني علاقة التخفيف، وهادي نعقلو عليها مزيان لأن هي نفسها هي سي دو فوا في دو. شنو هي في ان في دو. هادي نعقلو عليها مزيان. هاد الغولاسيون كنستعملوها بزاف في الامتحان ونهاريات في ليكزيرسيس. مثلا كيكون عاطيك سي ان في ان قالك لقى لي سي دو، اش غتساوي الا بغيت من لهنا، الا بغيت من هنا من هنا نلقى سي دو، اش كنولي هي سي ان في في ان على في دو. الا بغيت في ديال اش 12 كتكون سي ان في في ان بلس موان ولا بلس ديال موان في ان صافي. دونك كيبقى لنا هاد ليكزيرسيس كتحط بزاف فيهم هاد الغولاسيون ديال ديليسيون.